السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. غبرت عليكم بزاف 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 بزاف. كنت مشغوله شويه وراكم عارفين، راه انتقلت من تاودان جيت لاكادير. بهذه المناسبه كنقول البنات اكادير جيو عندي حبيباتي، مرحبا والف الف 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 مرحبا. المحل راه كاين في الداخله. الرقم ديالي راه غادي نخليه لكم. تواصلوا معايا في الواتساب باش نعطيكم لا لوكاليزاسيون. انا راه كاينه قريبه في لاكنوبس اللي كاينه في الداخله. ان شاء الله راه غادي ندير لكم شي فيديو من الدخله ديال الرومبوين ديال الداخله حتى يجيبكم حتى المحل عندي، باش حتى وحده ما تلفش. بالنسبه للبنات اللي ما تعرفوش اللوكاليزاسيون وتوحشتكم بزاف، توحشتكم بزاف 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 بزاف، توحشت الخدمه. والله يجعلها خطوه خير. دعيو معايا البنات، الله يجعلها خطوه خير وبدايه خير، والله ييسر الامور ليا وليكم. رجعت لكم بكوليكسيون البنات جديده غزاله خصيصا للصيف. راكم عارفين شهر 8 هذا داخل، تيبغي شويه تويبات هكا باردين، لوينات مبهجين. جبت لكم واحد لا كوليكسيون غزاله ديال لو ميراج، ديال لا مارك لو ميراج. لو ميراج راه معروفه بالجوده ديالها. زعما الناس يعني راه ديجا خداوها وعاودوا خداوها، راه ديجا معروفه. يعني شي حاجه اللي ما تحشمش. غنبدا لكم بهذا لو موديل هذا البنات، دخلت لكم في جوج ديال اللوينات. هذا لو موديل البنات فيه لا تونيك مع لو بونطالون، كتجي مع هاد الكرافات هذه. لا تونيك كيف ما كتلاحظوا نقرب فيها هاد اللعيبه هكا، فيها المهم هي كتهبط هكا بصفات، فيها الكول كيجي بهذا الشكل هذا، وفيها هاد اللعيبه الخياطه هكا كتجي هكا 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 باش كتعطيها واحد الرونق خاص. ليديدات هانتوما شفتوا كيفاش كيجيو هنايا ليديدات، هنا حرير، وهذا كريب ايروبين كريب. واحد النوع ديال الكريب سميتو ايروبين. وهنا الحرير نفس الثوب ديال السروال راه حرير البنات، وعنده الدوبلور باش يعني ما تخافوش، راه ما تيبينش. الثوب ديالو غزال، راه ما كيبينش الدوبلور ديالو. الثوب ما نعاود لكمش مبرد بزاف بزاف. الكرافات كتجي بنفس الثوب والزواقه ديال السروال. تقدروا ديروها على هذا الشكل هذا، كيف ما تقدروا تعقدوها على شكل بابيون بهذا الشكل هذا. نحاول ما امكن اني نوريكم اللبسه مزيان كيفاش كتجي خفيفه وكاجوال وغزاله للصيف. وفرت لكم في هذا اللوين هذا، ولوين اخر غادي نلبسو لكم، خليكم معايا. وهذا هو اللون الثاني ديالو البنات، كيف ما كتشوفوه غوز غادي الموف، اولا نقدروا نقولوا عليه موف اللي هو بارد بزاف بزاف، واحد اللون اللي متميز ماشي ديما كنشوفوه. غنحاول ما امكن اني نقرب لكم واحد شويه حق الشميشه ضاربه. هانتوما الثوب هنايا كيبقى دائما كريب ايروبين، والسروال الثوب ديالو راه حرير. لي زيستراس اللي في السروال حتى هما غاديين بنفس لا كولور كيف ما كتردوا البال. وكيف ما قلت لكم راه السراول اللي غادي نوريكم في هاد لا كوليكسيون كاملين راهم مدوبلين، يعني ما تخافوش شي حاجه اللي تبين. الكرافات كيف ما دائما كتجي في نفس الثوب هذا، ولي زيستراس ديال لو بونطالون. هنايا هاد اللعيبه هذه دائما كتبقى حتى هي حرير بحال السروال. بالنسبه للمقاسات ديال هاد لو موديل هذا البنات، راه فيه من 38 حتى ل 48، والثمن ديالو كيبقى ب 600 درهم. نورمالمون راه كيتباعوا ب 750 850 على حسب. لكن انا خديتهم في السولد وغنبيعهم لكم بثمن السولد ان شاء الله. غادي ندوز لكم موديلات اخرين، خليكم معايا. هذا البنات الموديل الثالث في هاد لا كوليكسيون كي قلت لكم ديال لو ميراج. هذا الموديل مكون من 3 ديال القطع. فيها لو كارديغون هكا الفوقاني، وفيها هاد القطعه الدخلانيه كتجي من هنايا من الكتاف. فيها هنايا كيف ما كتلاحظوا لو رابيل ديال لا كولور ديال الكارديغون. ولو بونطالون كيف ما كتجي وتشوفوا هو الثوب ديالو بحال الثوب ديال هاد القطعه الدخلانيه ديال هاد لاطونيك الدخلانيه، ثوب واحد اللي عندهم. وهذا والرسمه اللي فيه راها باللون ديال لو كارديغون، تيجي معاه ان بتيت بروش بحال هكا بهذا الشكل هذا. الثوب ديالو غزال ايروبين كريب ايروبين، شي حاجه غزاله. انا عزيز عليا نجمع يدين.
تقدري تلبسيه هكا تجمعيه بالحزام بهذا الشكل هذا، اولا تقدري تلبسيه هكا مطلوق. الا رديتو البال لهذا الديزاين ديال لو كارديغون، شوفوا كيفاش جاي القطعه ديالو، كيفاش جايه دايره من القدام، عنده واحد القطعه غزاله ومتميزه. موديل كيجي غزال انيق ومحتشم، وفي نفس الوقت خفيف بزاف للصيف. هذا البنات الثمن ديالو 650 درهم. ولي طاي كالعاده كيف ما الاولين، هذا من 38 حتى ل 48. غادي نجي لكم بواحد الدويره باش تشوفوه مزيان كيفاش كيجي في اللبسه. انا بالنسبه لي راني لابسه لا طاي 42. بالنسبه للبنات اللي باغيين زعما يعني ياخذوا على حسب لا طاي ديالي، يعرفوا واش ياخذوا قال اولا كثر اولا بحالي، لا طاي 42 فيها في الطول تقريبا 1 متر و63، الوزن 72 كيلو. شفتوا كيفاش كيجي رائع غزال ومهيب. هذا البنات راه زوين حتى الخدمه، والخلاني ديالو راه اش انا قلت لكم، راه الثوب ديالو حرير، هانتوما شفتوا كيفاش كيداير. والثمن اللي قلت لكم 650 درهم راه ثمن ديال السولد. نورمالمون هادو راه كيتباعوا ب 850 درهم. خليكم معايا البنات، غادي نوريكم موديلات اخرين. وهذا موديل اخر البنات، كيف ما كتشوفوا مكون من 3 ديال القطع. القطعه الاولانيه كتجي هاد لا تونيك الدخلانيه سون مونش، كتجي من هنايا، وهاد الكارديغون هذا هكا غزال، والسروال اللي روعه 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 روعه. شوفوا كيفاش داير الديزاين ديالو غزال بزاف. تقدروا تلبسوه مع شلا تونيكات بحال هكا عندكم، واخا قصيصرين لحقاش هو راه داير بحال لا جوب. كيف ما قلت لكم من قبل، راه كيجيو كلهم بالدوبلور، يعني راه ما تخافوش لحمكم يبان. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي بليسي بهذا الشكل هذا، زويون زويون. الثوب هذا ديالهم راه حرير. لا تونيك الدخنه اللي حتى هي راه الثوب ديالها بحال ديال السروال، حتى هي راه كتجي حرير. الكارديغون حتى هو شوفوا الديزاين ديالو كيفاش داير، شي حاجه زويونه وغزيوله، وفي نفس الوقت يعني متميزه، ماشي كلشي لابسها. تقدري تحيدي له حتى الحزام وتلبسيه بهذا الشكل هذا. هو كيجي فعلا هكا قافز اليدين ديالو. انا راه ركبت ليه ليديدات، هاد الليديدات اللي كيتلبسوا حد هنايا لابسهم معاهم. تقدروا تلبسوهم معاهم بالبياض اولا بالباج. وبالنسبه لهاد الموديل البنات راه كيجي غزال حتى مع البنات اللي ما دايرينش الفولار، راه غادي يجيهم طوب طوب طوب. بالنسبه لهاد الموديل هذا راه داير 650 درهم، واللي طايلي فيه من 36 حتى ل 44. هذا ماشي بحال الاولي ما فيهش حتى 48، هذا حدو لا طاي 44. انا غادي ندير لكم بيه واحد الدويره باش تشوفوا كيفاش كيجي. الا لاحظتوا البنات راه تقدروا حتى هاد الفوقاني يعني تلبسوه مع سريولات اخرين، كيف ما السروال حتى هو تقدروا تستغلوه مع تونيكات اخرى كثيره. يعني اي تونيك عندك قصيره وما كتلبسيهاش غادي تقدري تستغليها مع هذا البونطالون هذا. غادي ندوز لكم اللوين اخر اللي فيه الفرق، كاين غير في لو كارديغون. كاين عندي هاد لا موطارد وعندي لوين اخر في المارون. خليكم معايا حتى ندوز لكم الموديل الثاني. وراه غادي نوريكم موديل ملبوس بلا فولار، غنحاولوا ضروري نلبسوا لكم. بالنسبه لي انا راه ما دايراش الحجاب، باش ما تقوليش علاش حيتي الفولار وعلاش هذا، انا راه البنات راه ما دايراش الحجاب. المهم انا غادي نلبسوا لكم بلا فولار باش البنات اللي ما دايرينش الحجاب يشوفوا كيفاش كيجي. وهذا اللون الثاني ديالو البنات كيف ما كتشوفوا مارون، جاي فيه هاد الوريضات هادو هكا في البلو بترول. حاولت ما امكن اني ندير الفولار في اللون ديال هاد الوريضات هادو. جا صراحه لو ميكس ديال الالوان جا غزيول ومتميز، يعني شي حاجه اللي يونيك. لبسه غزاله، لا الكارديغون لا لو بونطالون، يعني وتقدري كي قلت لك بحال هكا تستغلي هادي مع لبسات اخرين. تقدري تستغلي الكارديغون حتى هو بوحدو مع لبسات اخرين، كيف ما تقدري تستغلي لو بونطالون مع لي تونيك اللي عندك قصارين.
اللبسه كي قلت لكم البنات راه لايقه للمحجبات ولا غير المحجبات. غير هو المحجبات غادي خصهم يلبسوا هاد اليديدات هادو. بالنسبه للبنات اللي دايرين الحجاب وباغيين ياخذوا بهاد اللبسه هادو راه غادي ياخذوهم معاهم كادو، يعني باش ما تبقايش كتقلبي فين غنلقى خوتها فين غادي نلقاها. هادو غادي نعطيهم لكم معاهم تاخذوهم كادو. وبالنسبه لغير المحجبات راه غادي نلبسوا لكم، غادي تشوفوا كيفاش كيجي بلا حجاب، كيجي صراحه غزال بزاف بزاف. لبسه غزاله البنات، لا الالوان لا التيسو، شي حاجه اللي متميزه ويونيك. ما تردوش البنات انكم تاخذوها. كي قلت لكم الثمن كيبقى 650 درهم، واللي طاي ديال هذا الموديل هذا من 36 حتى ل 44، يعني من الاس حتى ل 2 اكس ال. خليكم معايا البنات غادي ندوزو الموديلات ونكملوا لا فيديو مع هذا الموديل الغزال اللي انا شخصيا عجبني بزاف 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 بزاف. كيف ما كتلاحظوا لونسومبل مكون من لا فيست والكرافات ديالها ولو بونطالون. هاد التشكيله باش هي متميزه بلي بونطالون ديالها هاد الحرير هكا بهاد لامبريمي اللي فيهم، والتاتوب ديالهم غزال بزاف بزاف. كيف ما قلت لكم راه حرير عنده الدوبلور من الداخل. الا لاحظتوا كي قلت لكم لونسومبل مكون من لا فيست، هانتوما شفتوها كيفاش دايره من الداخل، راه ما عندهاش الدوبلور باش تعرفوها لايقه للصيف، يعني راه ما سخوناش. الكرافات ديالها جايه في نفس هذا لامبريمي اللي فيها، جاي في نفس لامبريمي اللي كاين في البونطالون ونفس الثوب. الكميمات ديالها هانتوما نفس الزوانقانيت اللي كاينه في السروال باش كيبان بلي راه ديالته. الا لاحظتوا بلي هاد الكومبينيزون لو ميكس ديال لا فيست مع ان بونطالون لارج بهذا الشكل هذا شي حاجه اللي جديده على العين، شي حاجه اللي يونيك، شي حاجه اللي ما موالفينهاش. يعني ملي تلبسيها كوني اكيده انك غادي تكوني متميزه. الموديل الا لاحظتوا البنات بالثوب ديالو واللون ديالو راه مناسب جدا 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 للصيف والاجواء الصيف والخروج. كيف ما تقدري تستغليه حتى في الخدمه ديالك، سواء كنتي استاذه او خدامه في بيرو. يعني الموديل راه جاي كلاس انيق وغزال بزاف بزاف بزاف. قلت لك غادي تكوني متميزه بين لي زامي ديالك، بين الزميلات ديالك. كيجي راقي بزاف وغايه في الراحه. انا شخصيا عجبني هذا الموديل بزاف. كاين سمحوا لي كاين بنات اللي دايرين الحجاب ولكن تيعجبهم مع ذلك يلبسوا قصير. الموديل مع انه قصير ولكن حيت لو بونطالون ديالو راه جاي لارج، يعني راه ما جايش يعني فاضح كيف ما كنقولوا ولا مبين، يعني واخا هكاك راه مستور. كاين بعض البنات تيقولوا لي بحال هكا تيبغيو بحال هاد الشكيلات هذا، لهذا وفرنا لكم هذا الموديل. كيف ما تقدر حتى البنت اللي ما دايراش الحجاب تقدر تلبسو، راه غادي يجيها غزال. انا كيف ما قلت لكم من قبل الموديلات اللي كيبانوا ليا غيجيو مع البنات اللي ما دايرينش الحجاب راني غادي نلبسهم ان شاء الله باذن الله تعالى سون فولار، وغادي ننزلهم لكم في الانستغرام. الرابط ديال الانستغرام راه غنخلي لكم في صندوق الوصف، دخلوا وتابوناو ومن هنا تبقاو تابعوا الجديد ديال لي فيديو تما. غادي نخليكم تشوفوا لونسومبل كيفاش كيجي في اللبسه باش ندوزو لموديلات اخرين. وهذا الانسومبل الاخير متوفر عندنا في المحل في جوج ديال اللوينات، كاين في هذا اللون الغوز وغادي نلبسو لكم حتى في اللون الخزي. الا لاحظتوا هذا انسومبل جاي طويل بان بونطالون لارج اللي جاي بحال لا جوب. هذا بونطالون جوب، الثوب ديالو واعر بزاف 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 بزاف. هذا من التويبات اللي صبني وردي اللي بقاو معاك يعني واحد المده اللي هي طويله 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 طويله، يعني الثوب اللي كيصبر. عجبني بزاف بزاف فاش كان معلق، وهذا ما توقعتوش غادي يجي بهذه الروعه هذه فاش لبسته. صراحه حمقني بزاف. لا الكارديغون لا البياسه لاتونيك الدخلانيه لا البونطالون، كله جاي غزال. المهم هذا الموديل هذا فيه لي طاي من 38 حتى ل 48. الثمن ديالو 650 درهم. الثمن ديالو راه رائع البنات، الثمن ديال السولد. ما تضيعوش هذه الفرصه هذه فريمون.
اونصومبل خطير بثمن اخطر صراحه تقال. هاد لونسومبل هذا الا رديتو البال الكارديغون ديالو طويل بحال هكا، راه تقدروا تلبسوه مع شلا حوايج، تقدروا تلبسوه مع دي زونسومبل بحال هكا اخرين، بحال هكا شي تونيك في الابيض وسروال في الابيض تلوحوا فوق منه في الكحال اولا في اي لون، لحقاش اللون ديالو فاتح غادي يجي مع اي لون ديال اونسومبل بحال هكا تلبسوه تحت منه. كيف ما تقدروا حيدوه وغادي يبقى لكم لونسومبل بهذا الشكل هذا. الا لاحظتوا شفتوا كيفاش داير لا تونيك جايه طويله، الثوب ديال لا تونيك والبونطالون راه لو ميم، لا ميم كولور لو ميم تيسو. نحاول نقرب لكم باش تشوفوا التيسو ديال هاد الدخلانيه كيفاش داير، باش تعرفوا كي قلت لكم راه واحد الثوب اللي يصبر معاكم لمده طويله. غادي نوريكم هذا الفصاله ديال السروال كيفاش كتجي دايره. هانتوما ردوا البال شفتوا، يعني تقدري تستغليه مع لي تونيك اللي عندك قصارين بقاو عندك في الماريو شحال هذا وما مستغلاهمش وما كتلبسيهمش، راه تقدري تلبسيه معاهم. انا غادي نطلع لكم باش تشوفوا حتى من اللور كيفاش كيجي. راه كيجي البنات مستور، شفتوا تيجي بحال الا لابسه صايه. هاد لي بونطالون هذا راه بزاف منكم تيبغيوهم تيحماقوا عليهم وما كتلقاوهمش في السوق. راه عنده الدوبلور ديالو البنات كيف ما لاحظتوا، راه ما تخافيش شي حاجه تبان، راه ما تيبينش وخفيف بزاف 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 بزاف. كي قلت لكم تقدروا تلبسوا حتى لو بوليرو مع لا تونيك مع ان بونطالون في الابيض، راه غادي يجي غزال البنات. كيف ما تقدروا تستغلوا قلت لكم لو بونطالون مع لبسات اخرين، وكيف ما تقدروا تستغلوا لو كارديغون مع لبسات اخرين. تيعجبوني انا بحال هاد اللبسات هادو اللي تقدري تشكلي منهم وتخرجي منهم، يعني لبسه وحده وتقدري تخرجي منها بزاف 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 ديال لي لوك. وكي قلت لكم الثوب ديال هذا د لا مارك ديال لو ميراج راها غزاله بزاف بزاف بزاف. غادي نوريكم لامبريمي ديال الكارديغون كيفاش جاي داير، حتى الثوب ديالو حتى هو شوفوا كيفاش داير، شي حاجه غزاله. هانتوما شوفوه من التحت كيفاش فيه شي حجيرات وكيفاش الالوان كيفاش متناسقه، صراحه جاي رائع بزاف بزاف بزاف. عنده حتى هذا الحزيم هذا، لا بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يجمعوا بحال هذا الشكل هكا كيجي حتى هو هكا غزال. غير انا كيعجبني لي كارديغون يكونوا محلولين، لي فاست كتعجبني حتى هما كنلبسهم محلولين. المهم يعني موديل اللي تقدري تشكليه وتخرجي منه بزاف بزاف ديال لي لوك، موديل واحد اللي تقدري تباني فيه متجدده كل نهار. صراحه انا عجبني بزاف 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 بزاف. انا غادي ندير لكم واحد الدويره به باش تشوفوا كيفاش كيجي في اللبسه، ولكن غادي نحل لحقاش كيعجبني الكارديغون محلول. هانتوما راه عنده واحد الودينات من هنايا اللي كيخليو الحزام مشدود، يعني غتخلي الحزام معلق باريحيه. وهذا اللون الثاني ديال الموديل هو تقريبا راه كيشبه لهذا اللي سبقوا في الغوز، لكن مختلفين في هذا في الزواقه اللي فيه. الا رديتوا البال كاين اختلاف. هذه جايه هكا هنا في الصدر، جايه في التحت ودايره يعني التحت كامل حتى من اللور ماشي غير من القدام، واليدين ديالو كيجي سامبل ماشي بحال الاولاني. وهذا درنا معاه ان بونطالون في البيج. كنعرف الاغلبيه ديال البنات ما تيعجبهمش يلبسوا الخزي من الفوق للتحت، سورتو الخزي ما عرفتش علاش تيقول لك لا لبس الفوق او لا لتحت، الخزي من الفوق لتحت لا. لهذا اختاريت انه نجيب معاه ان بونطالون في البيج، لحقاش اصلا لو كارديغون الا لاحظتوا في ان ديغرادي بالخزي، وهانتوما كيف كتشوفوا ها البيج في الوسط وتتهبطي عاوتاني وكتشوفي الخزي ثاني في التحت. لاحظوا الروعه ديال الثوب كيفاش داير كيفاش طايح، شي حاجه خطيره البنات، ثمن واعر والله ما تضيعوش. هاد البروموسيون هادي راها غزاله بزاف بزاف بزاف. وكي قلت لكم لو كارديغون راه تقدروا تستغلوه مع لبسات اخرين، لا تونيك حتى هي تقدري تلبسيها بوحده مع سريولات، لو بونطالون حتى هو تقدري تستغليه مع دي تونيك قصارين. فريمون يعني لبسه رائعه رائعه رائعه، وغادي تستغليها مزيان مزيان.
لا في الصيف لا في الخدمه. كيف ما كتشوفوا الموديل راه لايق لجميع المناسبات. توب الا رديتو البال شوفوا كيفاش طايح، شي حاجه واو واو واو. انا غادي نحيد لكم لو كارديغون باش تشوفوا لونسومبل التحتاني كيفاش كيبقى داير. باردون هانتوما شفتوا التوب ديال لا تونيك كيفاش داير غزال. التوب اللي صبر للصابون وصبر زعما لشحال من حاجه، يعني راه ماشي شي حاجه اللي غادي تخسر لك مع المده. السروال حتى هو راه غزال بزاف بزاف. شوفوا راه بحال لا جوب ماشي سروال. هانتوما شفتوا دي بونطالون جوب نادرا فاش كنلقاو هاد لي بونطالون وبهاد الجوده هادي البنات، ومبراد ديال بصح. عنده هنايا واحد الكرافات اللي تقدري تعقديها هكا على شكل بابيو الا كنتي بغيتي تلبسي مع دي تونيك هكا قصاصرين غادي يجيو غزالين بزاف. موديل البنات واعر واعر واعر. لا كونتيتي فيه راه تري ليميتي. لي طاي البنات فيهم من 38 حتى ل 48. الثمن كيبقى ب 650 درهم. الموديلات اللي وريتكم كاملين اللي فيهم دو بياس البنات دايرين 600 درهم، اللي فيهم 3 بياس دايرين 650 درهم. المقاسات من 38 حتى ل 48 الا موديل واحد راه كنت قلت لكم المقاسات ديالو فيه من 36 حتى ل 42، من الاس حتى ل 2 اكس ال. غنعاود نلبس لكم هذا لو كارديغون باش تشوفوا عاوتاني الموديل كيفاش كيجي. هذا اخر اونسومبل غادي نوريه لكم البنات. غيبقى ليا غنوريكم في هاد لا كوليكسيون ديال لو ميراج واحد لو بونطالون بليسي هكا لارج. هو كيجي بوحدو ما معاش زعما شي تونيك ولا شي حاجه. غادي نوري لكم حتى هو بالخف. وفي الاخر ديال لا فيديو البنات راه غادي نخلي لكم اللبسات كاملين ملبوسين، يعني باش تشوفوهم من القدام من اللور من الجنب، يعني تبرقوا فيهم مزيان. وغادي نختم لكم لا فيديو ديال اليوم بهذا البونطالون الغزال بزاف بزاف بزاف. هانتوما شفتوه كيجي بليسي، كيجي طايح الثوب ديالو، وعنده هاد لا سانتور هادي من هنايا كتجي على هاد الشكل هذا. حتى هذا يقدروا البنات اللي دايرين الحجاب او اللي ما دايرينش الحجاب حتى هما يقدروا يلبسوه. تيجي غزال بزاف. هانتوما شوفوا كيفاش جا مع لا تونيك طويله، ويقدر حتى يجي مع تونيك قصيره بحال هذا الشكل هكا. راه غادي يجي معاهم بحال هكا زويون، كيجي طايح بواحد الشكل رائع. هاد الثنيات اللي فيه حتى هما عاطينهم واحد لو شارم زوين بزاف. وخلاص الثوب راه شي حاجه رائعه. الملمس ديالو حتى هو غزال بالنسبه للصيف، يعني راه ماشي شي حاجه اللي كتحسي بها خانقاك. المقاسات اللي فيها البنات هذا فيه من 38 حتى ل 48، والثمن ديالو البنات كيبقى ب 300 درهم. كاين البنات في هاد لا كولور هادي غري فونسي، وعندنا حتى في البلو مارين. هذا بلو مارين غير مع الكاميرا راه تيبان نوار، ولكن هذا بلو مارين وهذا النوار. الكاميرا تيبانوا بحال ولكن البنات هذا راه بلو مارين وهذا في النوار. كلهم المقاسات ديالهم فيهم البنات من 38 حتى لاطاي 48، والثمن ديالهم 300 درهم. شوفوا الثنيات ديالهم كيفاش كيجيو، كيجي بليسي بواحد الطريقه اللي هي غزاله بزاف بزاف. كنتمنى البنات الكوليكسيون ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. انا صراحه عجباتني. خليو لي التعليقات ديالكم، وقولوا لي الراي ديالكم حتى نتوما شوفوا كيفاش جاتكم. تقدروا تقترحوا عليا حتى الموديلات اللي كيعجبوكم. راه غنخلي لكم الرقم ديالي ديال الواتساب حتى هو في صندوق الوصف. مرحبا بكم باللي كوموند ديالكم بتعاليقكم، مرحبا والف مرحبا. ما تنساوش ثاني تابوناو عندنا حتى في لاباج انستغرام. مرحبا بكم. واللي اول مره كتشوفنا هنا في اليوتيوب تابوناو معنا وضغطوا على زر الجرس باش اي فيديو جديد تحط في القناه توصل لكم لا نوتيفيكاسيون. خليكم مع لا فيديو. اللبسات اللي وريتكم في لا فيديو كاملين اليوم غادي تشوفوهم يعني
ان بتي ديفيلي، نسميوه ديفيلي. غتشوفوهم واحد تبع الثاني، يعني مصورين من كاع الجناب. خليت لكم راحه البنات، ونتمنى كنت خفيفه على قلوبكم، واحبكم في الله. سلامه.